السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة هشرح فيه معاكم باترون خاص بعمل شكل مربع، شكل جديد جدا وجميل جدا يصلح لعمل مفرش للسرير بطريقة سهلة وبسيطة، بنعمل أكتر من مربع من دوت ونشبكهم في بعض بيدوني شكل حلو جدا وراقي، وهو الباترون عامة سهل جدا وبسيط. هنبدأ نشرح مع بعض الباترون. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. الباترون بتاعي بيبدأ من هنا اهو، نحدد حتى علامة بداية ونقول طبعا علامة البداية بتكون شكلها ايه. لو احنا هنشرح طبعا رموز الكروشيه الخاصة بينا، بتكون علامة البداية شكل السهم ايا كان بقى اتجاهه، يعني يمين شمال مفيش مشكلة، بس مظلل بيديني سهم مظلل. وعلى فكرة في بعض الباترونات تانية بيديني سهم مفرغ، يعني لو جات لكم كده او كده السهم عامة بيكون علامة البداية والنهاية. بس طبعا الاكتر الفيديوهات يعني اكتر الباترونات المكتوبة بيكون علامة البداية فيها بتكون هي السهم المظلل، علامة البداية. بس عشان ما حدش يقول ان رندا لخبطتنا ولقيناها في باترون وهي فارغة، يعني السهم مش مظلل، بيكون سهم شكله كده فاضي من جوه مش مظلل، ده بيكون علامة النهاية. لكن بصراحة زي ما قلت لكم عشان ما حدش يتلخبط ويقول رندا قالت حاجة وهي مش موجودة، لا والله موجودة. انا قريت باترونات كتير جدا بلاقي فيها علامة البداية هي مكان علامة النهاية، يعني ساعات بدل ما بيعملوا علامة البداية، هي صح طبعا ان علامة البداية بتكون هي المظللة، لكن في باترونات كتير جدا بلاقي علامة البداية بتكون غير مظللة، فمش عايزة ايه تتلخبطوا معايا. عامة شكل السهم هو علامة البداية والنهاية. بعد كده عندنا ايه؟ هنبدأ نلاقي الشكل البيضاوي ده بالشكل ده. انا بس ايه نشيل بس الحاجات اللي وراه بالطريقه دي. ايه الشكل البيضاوي دوت او الدائري؟ يعني لو جت دايره فارغه من جوه كده او شكل بيضاوي بالشكل ده، دي علامه السلسله. يعني هو كده عايزني اعمل سلسله. طب عايزني اعمل كام سلسله؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 سلسله. يعني هنا 13 سلسله كده كبداية. بعد ال 13 سلسلة عمل ايه؟ هنا اهو المفروض ان هو ارتفع السلسلة وعمل غرزة حشو على اول سلسلة قبل. طيب الغرزة الحشو العلامة بتاعتها بتكون اكس او زائد، يعني في او زائد، دي غرزة حشو. ده طبعا العلامة بتاعتها في الباترون المكتوب. بعد كده عمل ايه؟ عمل شرطة ونازل منها واحد او حرف التي. ايه هي الغرزة دي؟ الغرزة دي اللي بتكون شرطة ونازل منها واحد او حرف التي بالانجليزي، ما عليهاش لفات، ناخد بالنا. يبقى دي غرزة ايه؟ نصف عمود. ارتفاع غرزة النصف عمود كام سلسلة؟ 2، ارتفاع سلسلتين. بعد كده في السلسلة اللي بعدها اشتغل ايه؟ غرزة عمود بلفة. طب عرفتي منين يا رندا انها عمود بلفة؟ الشكل اللي بيكون جايلي هي زي نصف عمود، شرطة ونازل منها واحد او حرف التي بالانجليزي بس عليها لفة مايلة، ده عمود بلفة، لفة واحدة. طيب ارتفاعه كام سلسلة؟ 3 سلسلة. بعدين عمود كمان بلفة، بعدين عمود بلفتين. طيب عمود هو نفس شكل العمود اهو بس عليه لفتين مايلين. ارتفاعه بيكون كام سلسلة؟ 4 سلسلة. ده عمود ب2 لفة. طيب كام عمود ب2 لفة؟ ادي 1 2 3 4 5 عمود ب2 لفة. رجع عمل عمود بلفة وعمود بلفة ونصف عمود وحشو على السلسلة دي وحشو تاني وحشو تالت، عمل عليها 3 حشو، واحدة من الزاوية دي وواحدة من الزاوية دي وواحدة من الزاوية دي. رجع تاني لف تاني، عمل نصف عمود، عمود بلفة، عمود بلفة كمان. قلنا كام بقى؟ 1 2 3 4 5 عمود بلفتين، 2 عمود بلفة، واحد نصف عمود. رجع عمل حشو حشو. وهنا طبعا عاملين حشو في اول الشغل، هنقفل هنا بغرزة منزلقة. غرزة المنزلقة بتكون العلامة بتاعتها دايرة مظللة. الفرق بينها وبين السلسلة ان السلسلة فارغة، لكن المنزلقة بتكون دائرة مظللة. بعد ما قفل بسلسلة طبعا مفروض ان هو بيرتفع
بسلسلة كمان، لان هنا اول حاجة عندي دي غرزة حشو، وبعد كده غرزة عمود بلفة، وده كمان عمود بلفة، وكمان عمود بلفة، عمود بلفة. وهنا بقى فوق العمود بلفتين ده اشتغل مرتين، عمود بلفة وعمود بلفتين بس مع بعض، وفوق العمود بلفتين ده اشتغل مرتين بس. المرة دي اشتغل عمود بكام لفة؟ 1 2 3، 1 2 3، يعني عمل تزايد. لما يكون طالع من مكان واحد بحاجتين يعني بغرزتين، وفي النص هنا سلسلة ما ننساهاش، يبقى ده تزايد. انا لما يجي يعمل لي مثلا كده 1 2 3، ايا كان بقى الغرزة بقى، سواء حشو، ساعات بيكتب لك على فكرة لما بيكون في تزايد في الحشو بيعمل لك الشكل ده ويكتب لك حشو في الداخل هنا، دي تزايد، دي علامة التزايد. ولو ما عملكيش الحشو بيكون عامل لك شرطة او شرطتين او 3 شرط او 4 لفات طبعا، بتبين لك نوع الغرزة اللي انت بتشتغليها كم مرة، يبقى ده شكل التزايد. احنا قلنا سلسلة طبعا عمود ب3 لفات، يعني عليه 3 لفات مايلين، ارتفاعه بيكون 5 سلسلة، ودوت عمود ب3 لف. رجع اشتغل في المكان دوت مرتين، يعني تزايد، بس اشتغل اول عمود بلفتين وتاني عمود بلفة واحدة. رجع اشتغل 1 2 3، 3 عمود بلفة واحدة، وهنا نصف عمود، ورجع عمل على الحشو حشو، وعلى الحشو التانية حشو، وفي سلسلة بعديها ورجع حشو تاني. رجع هنا عمل حشو على الحشو، وكرر بقى نفس الخطوات اللي احنا عملناها الناحية التانية. في النهاية خالص لما بيجي طبعا للمكان ده، هو هنا طبعا عمل الحشو والسلسلة والحشو، ورجع قفل هنا بغرزة منزلقة. دي طبعا السلسلة اللي ارتفعنا بيها عشان ملخبطش نفسنا. تعالوا بقى نبدأ نشرح الشغل بتاعنا عملي. هشتغلها معاكم بلونين، علشان انا عايزة الشكل اللي جوه يكون لون والشكل اللي بره يكون ايه لون. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة طبعا بنبدأ نعملها مع بعض هي السلسلة. طيب عشان ابدأ اشتغل سلسلة بسيب مسافة من الخيط، بلف الخيط على الهوا حلقة كده بالشكل ده اهو، بدخل في الحلقة دي ولف الخيط على الابرة، طرف الابرة اهو سنها، بسحب الخيط واخرج من الحلقة دي، طرف الخيط القصير بشده بالشكل ده، قفلت عقدة البداية. علشان تعملي سلسلة بيكون معاكي حلقة، تلفي الخيط على الابرة وتخرجي من الحلقة دي كده 1 سلسلة. احنا اتفقنا عايزين 13 سلسلة في البداية، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. طيب بعد ال13 سلسلة هيعمل ايه؟ هنرتفع سلسلة. ليه يا رندا؟ عشان خاطر ارتفاع غرزة الحشو. اول سلسلة هشتغل عليها حشو. طيب السلسلة الاولانية دي هي دي الاولانية؟ لا دي مش الاولانية، ده ارتفاعي اللي انا طبعا ارتفعته عشان اروح للغرزة اللي هي السلسلة دي اشتغل فيها. طيب في البداية انا ما عنديش غرز طبيعية، انا عندي سلاسل. السلاسل بيكون فيها حرف في كامل؟ لا ما فيهاش حرف في كامل، بيكون فيها ضلع امامي وضلع خلفي اللي هو الفرونت لوب والباك لوب. اسهل حاجة طبعا تشتغلي فيها هو الضلع الخلفي اللي هو بعيد عن وشك، اللي هو الباك لوب سوري. هندخل عشان اشتغل غرزة حشو، بيكون معايا حلقة على الابرة، وبدخل في الحلقة اللي اشتغل فيها الف الخيط واخرج، اصبح معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم كده غرزة الحشو. طيب بعد ما اشتغلت على اول سلسلة غرزة حشو، هنلاقي السلسلة اللي بعدها غرزة نصف عمود. علشان تشتغلي غرزة نصف عمود بيكون معاكي حلقة، بتلف الخيط على الابرة، اصبح معاكي حلقتين. هتدخلي طبعا السلسلة اللي بعدها او الغرزة اللي بعدها، تلف الخيط وتخرجي، معاكي 3 حلقات، تلف الخيط وتخرجي منهم هما التلاتة، 1 2 3. كده عملنا نصف عمود. اللي بعدها دايما نحط القلم عشان ما نتلخبطش. عندنا دلوقتي السلسلتين اللي بعديهم فيها عمود وعمود. غرزة العمود بلفة بيكون معايا حلقة، الف الخيط على الابرة، بقى معايا حلقتين. هدخل الغرزة اللي بعديها، الف الخيط واخرج، اصبح معايا 3 حلقات. علشان اخلص العمود بلفة هلف الخيط على الابرة واخرج من حلقتين، بقى معايا حلقتين، الف الخيط على الابرة واخرج من حلقتين كمان. يبقى كده عملنا عمود. كمان هنعمل في السلسلة اللي بعدها عمود بلفة كمان. طيب ايه السلسلة اللي بعدها؟
كده كام؟ 1 2 3 4 5 سلسلة اللي جايين هنشتغل عليها عمود ب2 لفة. عمود ب2 لفة. انا معايا حلقة على الابرة، هلف على الابرة مرتين، ادي 1 2، وهدخل في اول غرزة الف الخيط واخرج. اصبح معايا كام حلقة كده؟ 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من 2، بقى معايا 3، هلف الخيط واخرج من 2، بقى معايا 2، هلف الخيط واخرج منه. يبقى كده عملنا اول غرزة من الخمسة، اول غرزة عندنا من الخمسة اللي هي عمود بلفتين. هكمل بقى لفتين واشتغل، ده تاني واحد، لفتين، وده كده تالت واحد، لفتين، وهشتغل رابع عمود، لفتين، وهشتغل خامس عمود. طيب اللي بعده هنشتغل 2 عمود في لفة في السلسلتين، يعني عمود في بلفة في السلسلة دي وعمود بلفة في السلسلة دي. ادي اول سلسلة هنشتغل فيها عمود بلفة واحد، والسلسلة اللي بعدها كمان عمود بلفة واحد، السلسلة اللي بعدها غرزة نصف عمود، السلسلة اللي بعدها 3 حشو، يعني مرة حشو من هنا، وهتبصي تلاقي نفسك كده بتشتغلي حشو كمان، هتلاقي نفسك في النص الزاوية دي، وفي نفس المكان هتيجي حشو، بس هتلاقي نفسك ان انتي وصلتي ل للاتجاه التاني من الشغل. يبقى عملنا واحدة من هنا، واحدة هنا، واحدة هنا. بعد كده هرجع تاني غرزة نصف عمود، بنشتغلها فوق النصف عمود هنا. الغرزتين اللي بعدها هنشتغل في كل واحدة فيهم عمود بلفة، ادي واحد عمود بلفة، وهنا كمان واحد عمود بلفة. باخد طرف الخيط بتاع البداية في ظهر طبعا الشغل اللي بشتغله عشان اخفيه معايا. الخمس اعمدة اللي جايين هشتغل عليها عمود بلفتين، ادي واحد، نلف الخيط مرتين تاني، وده تاني واحد، نلف الخيط مرتين، وكده تالت عمود بلفتين، نلف الخيط مرتين، وكده رابع عمود بلفتين، نلف الخيط مرتين، وده كده خامس عمود بلفتين، يعني اخر عمود بلفتين عندي. ايه تاني بعد كده؟ العمودين اللي جايين، اللي هم الغرزتين اللي جايين عمود بلفة فوق كل غرزة، كده واحد عمود بلفة، والغرزة اللي بعدها كمان واحد عمود بلفة، الغرزة اللي بعدها غرزة نصف عمود، الغرزة اللي بعدها هنلاقيها ايه؟ حشو حشو، لان احنا طبعا اشتغلنا فيها حشو قبل كده. ادي حشو، حشو كمان، وبقفل هنا بغرزة منزلقة. عملنا شبيه لورقة الشجر، بس طبعا احنا لسه جايين في الشغل، احنا لسه ما خلصناش. طيب هرتفع سلسلة وهبدأ اشتغل هنا ايه؟ حشو. هدخل الف الخيط واخرج، وهبدأ ادخل الخيط الجديد بتاعي. بلف طبعا حلقة على الهواء، واقفلها عقدة كمان امان وللشغل بتاعنا زيادة في الامان، وهسحبها ايه من الحلقتين الموجودين عندي في الشغل. هجيب طبعا طرف الشغل اللي هو بتاع البداية دي، وطرف الشغل اللي انا مش هشتغل بيه الاحمر، عشان اثبته في بعض ايه الغرز بتاعتي. انا كده اشتغلت ايه؟ حشو. انا فين دلوقتي؟ انا اهو اشتغلت على الحشو دي حشو. هرجع اشتغل على 3 غرز، 4 غرز، ادي 1 2 3 4. الاربع غرز دول، لا دي نصف عمود على فكرة، الناحية دي نصف عمود، بس انا ممكن ايه اكون محطتها من غير ما اخد بالي. دي نصف عمود مش عمود يا جماعة. الغرزة اللي جاية هشتغل عليها نصف عمود، ال3 غرز اللي جايين هيبقوا عمود بلفة.
ادي عمود بلفة، ادي واحد، واللي بعده اتنين، واللي بعده كده تلاتة. اللي بعده الغرزة اللي بعدها في حرف الفي، طبعا بنشتغل شايفين حرف الفي او رقم السبعة ده بيكون في ضلع امامي وضلع خلفي، بدخل فيه كله. في حرف الفي هندخل نشتغل ايه الغرزة اللي جاية؟ هنعمل تزايد، هنشتغل في الغرزة دي مرتين، هنشتغل مرة عمود بلفة والغرزة التانية عمود بلفتين بس في نفس الفراغ. يعني هو ادخل دلوقتي اعمل عمود بلفة اهو، وفي نفس الفراغ هعمل عمود بلفتين. طيب الفراغ اللي بعده عمودين بثلاث لفات، يعني تزايد بردك، هشتغل فوق عمود واحد او غرزة واحدة هشتغل مرتين، بس المرة دي هشتغل عمود بثلاث لفات. طب عشان تشتغلي عمود بثلاث لفات هنشتغل ازاي؟ معايا حلقة تلف الخيط على الابرة 3 مرات، 1 2 3، يبقى معانا كده 4 حلقات. هدخل الفراغ اللي هشتغل فيه الف الخيط واخرج، بقى معايا كام؟ 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين، ادي واحد، الف الخيط واخرج من حلقتين، 2 الف الخيط واخرج من حلقتين، 3 الف الخيط واخرج من حلقتين، يبقى كده 4. يبقى كده اشتغلت عمود بثلاث لفات. في نفس الفراغ تاني مطلوب مني اشتغل كمان عمود بثلاث لفات، ادي 1 2 3، وهدخل نفس الفراغ وهشتغل العمود بتاعي. سوري معلش البقرة شدت ايدي من تحت. 1 2 3، وتاني في نفس الفراغ اهو. يبقى كده الغرزة اللي جاية كده احنا خلصنا دي. الغرزة اللي جاية هنشتغل فيها مرتين بس، اول عمود هنشتغل عمود بلفتين، وتاني عمود في نفس الفراغ عمود بلفة واحدة. دلوقتي عمود بلفتين في الغرزة دي اهو، ادي 1 2، وعمود بلفة في نفس الفراغ. هنشوف دلوقتي ايه المقصود او ايه المغزى من الشغل اللي احنا بنشتغله ده. العمود اللي بعده او الثلاث اعمده اللي بعديهم هنشتغل فوقيهم، او الثلاث غرز اللي بعديهم هنشتغل فوقيهم عمود بلفه فوق كل غرزه، ادي واحد عمود بلفه فوق الغرزه دي، والغرزه اللي بعدها كمان عمود بلفه، والغرزه اللي بعدها كمان عمود بلفه، اللي بعدها غرزه نصف عمود. طيب اللي بعدها عندنا كام؟ حشو فوق الحشو، حشو فوق الحشو، ماشي. الحشو الاولانيه فوقيها حشو، الحشو التانية فوقيها حشو وسلسله وحشو، ادي واحد حشو سلسله في نفس الفراغ تاني حشو. الحشو اللي بعدها هيبقى حشو واحده. طيب بعدين هنرجع تاني نصف عمود، نفس اللي احنا طبعا عملناه على الاتجاه التاني هنعمله على الاتجاه ده. 3 عمود بلفة على 3 غرز، ادي واحد عمود بلفة، 2 عمود بلفة اهو على الغرزة اللي بعدها، تالت عمود هنعمله بلفة بردك على الغرزة اللي بعدها. طيب ايه تاني بعديها؟ الغرزة دي هتكون عمود بلفة، هيكون في تزايد عمود وعمودين، عمود بواحد لفة وعمود باتنين لفة، يبقى كده عمود بواحد لفة، وفي نفس الفراغ عمود في نفس الفراغ تاني عمود باتنين لفة. الفراغ اللي بعده عمودين في نفس الفراغ بس التلاتة لفة، ادي 1 2 3 في نفس الفراغ اهو، واحد، تاني 1 2 3 في نفس الفراغ تاني عمود. اللي بعده هيكون عمود بلفتين وعمود بلفة في نفس الفراغ، كده عمود بلفتين، ما ننساش دايما عدد اللفات، ادي واحد، وده عمود بلفة في نفس الفراغ. ايه تاني بعد كده؟ 3 عمود على 3 عمود، عمود بلفة واحدة، ادي واحد، وكمان واحد عمود بلفة واحدة،
وكمان واحد عمود بلفة واحدة. بعد كده غرزة نصف عمود. بعد كده هنلاقي حشو، واللي بعدها هتلاقيها حشو وسلسلة وحشو، واخر غرزة هنلاقيها هنا حشو اهي. وبنقفل طبعا في الغرزة دي بمنزلقة. لو ناخد بالنا، وهقول لكم دلوقتي انا قصدت طبعا اشتغل بلونين ليه. بيكون طبعا ده شكل المربع بتاعي اهو، شكل جميل جدا تحفة. لو عملتي 4 مربعات من دي وجمعتيهم مع بعض هيديكي شكل الوردة او شكل ورقة الشجر داخل المربع. بيكون مربع حلو جدا وشيك جدا، وفي نفس الوقت سهل وبسيط. تقدري تجمعي منه بطانية تشغليه طبعا، وبطريقة التشبيكي بتشبكي بطريقة من الطرق الثلاثة، اما ان انت تشبكي بإبرة وخيط، او تشبكي بغرزة المنزلقة او بغرزة الحشو. ان انت طبعا بتاخدي الضلع الخلفي للغرزة اللي قصادك على الضلع الامامي للغرزة اللي قصادها، يعني كل غرزتين او ضلعين قصاد بعض، وتعملي غرزة منزلقة او غرزة حشو. وطبعا في طرق، في فيديو انا كنت عاملاه لتقفيل او تشبيك الشغل في الكروشيه بالثلاث طرق. اتمنى الفيديو بتاعي النهارده ينول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من